استغفر الله تنبر أتبر اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام اكبر أتبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد من الجد اكبر اتوور اللهم اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اكبر أتبر. لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة الا بالله، لا اله الا الله ولا نعبد الا اياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا اله الا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. أكبر أتبر؟ سبحان الله تترجبر الحمد لله تترجبر الله أكبر تترجبر تفر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أكبر آية الكرسي أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم سورة الإخلاص سورة الفلق سورة الناس زهر عصر ابن بر اكبر ابن فجر مغرب قرية تنبر سوره الاخلاص بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سوره الفلق بسم الله الرحمن الرحيم "قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق اذا وقب، ومن شر النفاثات في, في العقد، ومن شر حاسد اذا حسد". سورة الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله <سؤال> إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير فجر ابن اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا